السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم خوتنا الجزائريين والجزائريات، راني مسلم عليكم بزاف بزاف، ياسر ياسر، وتوحشتكم بزاف. اليوم حبيت ندير هاد la vidéo على جال l'affaire هذه تاع الخنزيرة هذه، وحبيت نسلم على تاع التلفزيون الجزائري اليتيمة نتاعنا. تحية اليتيمة يا ودي، جابوا لنا الماتش مطرق قرصنة ولا برصنة كيما حبوا نتفرجوه، الجزائري يتفرج في الفريق نتاعو. Bon، حنا نقولوا القناة الجزائرية حنا رانا معاك، التلفزيون الجزائري ياك، وبث كيما نفحت لك. هذه رسالة بحبيت ان نرسلها للاخر la télévision algérienne تاعنا، وعندكم الحق لانه الفريق تاعنا مش هما يجوا يحكموا فينا. عندي message واحد اخر لهذا السي الدراجي، حبيت نقول لك كلمة برك يا خويا، والله لا بارك الله فيك، بارك الله فيك، واللي تخدم على جال دراهم الجزيرة وما خممتش كاع في الشعب تاع الجزائر. ها الله لا يعطيك الصحة يا ودي، انت والاخضر بالريش، على بالك تربينا على يديكم في ال sport ومنا ونحبوكم. طلعت والو يا سي حفيظ الدراجي، نحسبوك انسان وطني، تقول الله يسهل الجزيرة وش دخلني فيها، ولاد بلادي اولى، خلي يتفرجوا الشبيبة. لا لا، نوض تاكل في روحك. معليش، بارك الله فيك في هذه. وال message le plus important، انا حبيت نهضر مع هذه الخنزيرة. هذه الخنزيرة يا جماعة، يعني حذرناها من قبل وقلنا لها ما تخربيش في الجزائر وما تدوريش بينا وما تطلعيناش الخرا ريصاننا، لاننا شعب مهبول ياك، ونبولوا عليكم يا القطريين. هذه قلناها لكم ça fait très longtemps، وقلنا لكم في يوم من الايام، قلت لكم في مقطع من المقاطع نوريكم الدجاجة منين تبول. متذكرين هذه كلمة الدجاجة منين تبول؟ هاد الايام ان شاء الله رايحين نوروكم احنا الجزائريين الدجاجة منين تبول على الفهمه تاعكم هذه، ورايحين رايحين تشتكون بالتلفزيون الجزائري. اروح حنا نقطعوا لكم الخبزة تاعكم. نوريكم حاجة، هذا الكلام هذا للشباب الجزائري. على بالكم باللي هذه الخنزيره هذه على الاقل تكون باعت في الجزائر، عندها في السنة تبيع تقريبا نقولوا حنا 100,000 carte تاع الجزيرة، 100,000 كارت في الجزائر يا سي محمد. 100,000 كارت هذه يا الشبيبة، روحوا نحسبوها. 100,000 كارت هذه بمليون للكارطة، مليون للكارطة ضربها في 100,000، على بالكم شحال تطلع؟ قبيل كنت مسافر، على بالك باللي كي حسبت الحساب على بالك باللي ضربت في حيط يا سي محمد، طلعت 100 مليار. جماعة راهم يدوا فيها من الجزائر هذو، هاد العرايه هذو اللي راكم تشوفوا فيهم، هذو اللي غير كيما عرفوا كلمة واش معناها بالون وعرفوا واش معناها الرياضة. عندكم 100 مليار ومازالكم تحلوا في فامكم. ويعني نتوما شغل انا يجيني القطري المخنز النتن هو اللي يوريني الفريق نتاعي. ايوا قلنا لكم ما تخربوش فينا، وعاودناها لكم كم مرة، قلناها لكم في الخنزيرة السياسية، قلنا لكم روحوا ما فيش مشكل، احنا رايحين نعلنوا عليكم واحد الاعلان حلو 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 راح يفرحكم. احسب مليح يا سي اسمه، عندكم 100 مليار في الجزائر تدخلوها في السنة، يعني 10 مليون دولار دخلوها les cartes بس، هذه اللي تدخلوا فيها في الجزائر. وقلتوا على القناة تاعنا باللي قرصانة، وفي الجزيرة السياسية قلتوا علينا باللي مرتزقة. وش رايكم اليوم؟ صح نكونوا حنا قراصنة غصبا عنكم ونتفرجوا في الكلاسيكو في الأرضية غصبا عنكم. وش رايكم؟ نحبسوا لكم هذيك ال10 ملايين دولار، دراهم 10 ملايين دولار شريكي. راح نتفاهموا معاكم الان، راح نعطيكم proposition ونشوفوا كيفاش يعني نعطيكم اقتراحات، اذا تحبوا تتبعوا وتعودوا تعملوا معنا احنا كجزائريين اللهم بارك، واذا ما كان ما تدخلوش ما اسمع. احنا نطلبوا منكم الان قبل ما نعلنوا على هذه الحملة، احنا نطلبوا منكم انكم تعطوا من هذيك ال 100 مليار 20% تعطوها للتلفزيون الجزائري، ولا تقسموها على الشباب الجزائريين، تفتحوا لنا ايزينات، عطوها لنا دراهم، المهم في الجزائر قسموها. 20 مليار تعطوها لنا، هذه 2 مليون دولار، هذه لازم حق الارباح، حق ما راكم تربحوا في 10 مليون، اعطونا مليونين دولار بس. المهم كما قلت لك. هذا ال programme هذا يا سي الكافي، يا القليط، يا المخنز القطري، يا اللي راك تحسب تدخل دراهم على ظهورنا احنا، روح نوريك مليح القرصنة كيفاش عامله. من اليوم دوك تشوف هذيك ال10 مليون دولار اللي كنت تدي فيها من الجزائر، ياك؟ من وجاي نعطوك الخرا تدي في ايدك. اتفرج مليح، راح نوروك احنا الجزائريين كيفاش من وجاي نقرصنوك. قلنا معليش، هذو بني عمنا عربان ما يفهموش وبلهاء ومنا، ما فيش مشكل، نتعاملوا معاهم، نشرو ندو عليهم، ما فيش مشكل. حابين يتعلموا ويبيعوا الرياضة ويبيعوا ال service ونعاونوهم، خير من اللي يشري عليهم واحد اخر، نشرو عليهم احنا ولاد عمهم. لكن الان دوك نقطعوا لكم الخبزة في الجزائر. اروح نوريك كيفاش نقطع لك الخبزه. تعرف احنا الجزائريين زمان كانوا الناس يحكموا Canal Plus، Canal Plus مش الخنزيره، Canal Plus وما ادراك ما Canal Plus. كانوا الناس يحكموها بال satellite، ياك؟ بعدين يوزعوها على الشعب مجانا، نحكموها بال antenne عادي. ها وين واش رايحين احنا، كيفاش رايحين نقرصنوكم يا الحمير يا البغوله. اروح تشوف، شوف، تعرف هذا هو l'antenne اللي ان شاء الله نعودوا الجزيرات كلهم مجانا في البيت الجزائري وغصبا عنكم. ها رايحين ان شاء الله نعملوا لكم هذا العمل، نجيبوا الكروت تاعكم كاملين، ندخلوهم عندنا ونحكموكم بال satellite ونعاودوا نخرجوا منا باش نبعثوا للجماعه، للشعب الجزائري. يعني في كل مدينة أنت كنت تبيع 100,000 كارت، منا وجاي العالم المقيم إن شاء الله نشرو عليك 1000 كارت ولا 1000. 1000 لاباس، تدي 100,000 دولار لاباس، أحسن من 10 ملايين دولار. 100,000 دولار ونعملوا هذه العفسة، ياك؟ وتدي الحمص منا وجاي في الجزائر. وتحيا الجزائر وتحيا اليتيمة وموتوا بالعلاء. هذا هو الحديث، سمعت؟ منا وجاي هذا هي الدجاجة كيفاش تبول، فهمتني؟ هذه دركا نعلمك انا الدجاجة منين تبول، فهمت؟ دوك نوريكم كيفاش منا وجاي. قلنا لكم، حذرناكم، قلنا لكم بعدونا، خرجونا من حياتنا، خرجونا من ريسانا، رانا شعب مقود مهبول، ياك؟ نبداو نمكروا فيكم ونديروا لكم في المشاكل. اتفرج دركا، دوكا نديروا لكم الاخر. الحمد لله عندنا العباقرة تاعنا اللي رايحين يعملوا لنا هذا العمل، وان شاء الله هذيك ال10 ملايين دولار ان شاء الله بربي تنساوها وتقعد في الجزائر. 10 ملايين دولار علاش تروح عندكم نتوما؟ سمعتني؟ علاش؟ زيتنا في دقيقنا، سمعتني؟ زيتنا في دقيقنا شريكي. هذه هي الهضرة منا وجاي. والسلام عليكم خاوتي، وتهلاو في رواحكم وكونوا رجاله، سمعتني؟ دوك حنا نحبسوا عليهم هذه كاع، نعودوا نتفرجوا فيهم gratuit gratuit يا الشيخ gratuit. اقعد انت ثم، انت خلص شري الماتشات، وحنا والجزائري يتفرج gratuit، يتفرج مجانا. انت اشري وانا نتفرج مجانا. يلا السلام عليكم خوتي، راني متوحشكم والله. هاد الايامات نطلع لكم فيديو مليحة ان شاء الله بربي برك. هذه اجابه لهذوك البنو كلبون، ومن بعد سهل الحال.